احلى صباح واحلى مساء من شيف فيكي الى كل المتابعين، التيك توك، انستغرام والفيسبوك. sorry، مو فيسبوك، اليوتيوب. طبعا اليوم سويت ستيك، هذا ما بيه عظم. طبعا كل جهة سويته دقيقتين ونص. لازم يكون الطاوة حار. دقيقتين نص بهالجهة ودقيقتين نص بهذيك الجهة. وبعدين جبت الثوم والروزماري، الكليل الجبل، خليته وخليت الزبد قليل وقليل من الزيت الزيتون. بيطلع بهالقوام. شايفين ايش قد حلو منظره؟ وهذا الصوص مالته. اليوم سويت الفتوش، طبعا انواع الخضروات، والصوص مالته خليت دبس الرمان، زيت الزيتون، حامض، ثوم بالايد سويته ناعم، والملح والفلفل الاسود، كله خليته سويه. وبعدين خليته فوق هذولا، والخبز هيجي سويته والرمان فوقاته. هذا هو يكون الاكل اليوم. شكرا لكم.